السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم جميعا؟ يا رب دايما تكونوا في احسن حال. النهارده هنعمل حواوشي بطريقة جديدة، والحشو بسيط والعجينة طريقة تحضيرها سهلة جدا. قبل ما نبدأ الفيديو، لو انت اول مرة تشوفيني ما تنسيش تعملي لايك وتشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصل لكم اشعارات لما انزل وصفات جديدة. يلا بينا نبدأ على طول. اول حاجة هنحضرها وهي الحشو. معايا حبتين من البصل المفروم الناعم وفصين من الثوم المفروم. بعد كده هنضيف التوابل: نص معلقه صغيره من الفلفل الاسمر، نص معلقه صغيره من السبع بهارات، ومعلقه صغيره من الملح. وهنا هضيف خلطه الحواوشي من كنور، بيبقى مضاف عليها اضافات برضو. الكيس بيبقى على نص كيلو اللحمه المفرومه. هنقلب البصل كويس بالتوابل. وهنا معايا معلقه صغيره من هريسه الشطه، معلقتين كبار من البقدونس المفروم، وهنقلب كله كويس جدا. بعد كده هضيف 500 جرام من اللحمه المفرومه. هندعك اللحمه كويس بالتوابل بالبصل. ودي كده الحشوة يا جماعة، جهزناها، ما خدتش اي حاجة خالص. طريقتها سهلة وبسيطة. بعد كده عملتها كور بالشكل دوت زي ما انتوا شايفين. يلا بقى نحضر العجينة. هنا معايا كوباية ونص من الحليب الدافي، معلقتين كبار من السكر، معلقة كبيرة من الخميرة. هنقلب كويس. وهغطيها لمدة 5 دقايق. هنا بعد 5 دقايق معايا نص كوباية من الزبادي، ويكون بدرجة حرارة المطبخ. نص كوباية من زيت الزيتون لو مش متوفر عندك وعايزة تضيفي زيت نباتي مفيش مشكلة. هنقلب كويس كله مع بعضه. هنا معايا 5 كوبايات من الدقيق، دقيق مخبوزات. وهضيف معلقتين كبار من اللبن البودر، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، معلقة صغيرة من الملح. بعد كده هناخدهم على العجان، هنعجنهم لمدة ما تقلش عن 10 دقايق. معاكي من 10 ل15 دقيقة. لو مش متوفر عندك عجان هنعجنهم على ايدينا لحد ما العجينة تلم معانا وتبدأ تلزق بسيط خالص. انا بقى هدهن ايدي شوية من الزيت وهلم العجينة. بعد كده هحطها في بولة، هنحط شوية من الزيت. بعد كده هنزل بالعجينة. شايفة العجينة عاملة ازاي؟ هنا هحط العجينة واغطيها واسيبها لمدة ساعة، معاكي من ساعة لساعة ونص. هنا شايفة العجينة من كتر ما هي عليت رفعت الغطا. العجينة هنا بعد ما اتخمرت معايا هنبتدي نلمها بقى عشان هنبدأ نعملها كور. هنا بقى معايا العجينة. انا حبيت ان انا اشتغل بالميزان، انا عايزة الكور كلها تبقى قد بعض. حجم الكورة كان 100 جرام. نقطع بالشكل دوت. دي طريقة سهلة للتشكيل، مش هتاخد معانا اي وقت. طبعا لو مش متوفر عندك ميزان هتقدري ان انت تعمليها كورة يعني على قد حجم الليمونة الكبيرة، وتشكليها وتعمليها بالشكل دوت زي ما انت شايفة كده. تحاولي كلهم يبقوا قد بعض. بعد كده معايا هنا صينية فيها ورق من الزبدة. هنا طبعا العجينة كنت سبتها ارتاحت كويس. هبتدي بقى ان انا اعمل من النص كده زي ما انتوا شايفين على بره. انا عايزة الاطراف تبقى بره عالية بالشكل دوت زي ما انتوا شايفين، من النص على بره كده. طبعا العجينة كل ما تبقى مرتاحة معاكي بتتفرد معاكي بسهولة. بعد كده هجيب كورة من اللحمة واحطها كده زي ما انتوا شايفين، وهضغط من النص على بره عشان العجينة تتفرد معايا واللحمة تتفرد معايا زي ما انتوا شايفين بالشكل ده بالظبط. هنعمل الكورة التانية.
زي ما بتعملي البيتزا كده اكنك بتفردي عجينة البيتزا، هي زيها بالظبط. هنا هناخد كورة برضو من اللحمة ونبدأ نفردها بالشكل دوت زي ما انتوا شايفين. طبعا بنكون بقى مسخنين الفرن قبلها بربع ساعة على درجة حرارة 250. ضروري يا جماعة يكون الفرن مسخنينه كويس قبل ما ندخل الصواني. هندهن بعد كده الاطراف زي ما انتوا شايفين كده بدهنة من السمنة او الزبدة او الزيت زي ما تحبي. هندخلهم الفرن لحد ما يبتدي ياخد معايا لون. اول ما هنبتدي نلاقيه خد معانا لون هنطلعه على طول. ودي صينية تانية عملتها. تبدأ بالمعلقة كده عشان نفرد كويس. هدهن برضو من الجوانب بالسمنة. ممكن تديني بقى، انا دهنه بالسمنه البلدي، زبده، زيت زي ما تحبي. وهنا حطيت على الوش شويه من الجبنه الموتزاريلا. طبعا لو مش متوفر عندك عادي ما تضيفوش، مفيش مشكله. هندخلها بقى الفرن في الشبكه الاخيره من الفرن. طبعا الوقت يعني تقريبا بتاخد معايا ممكن 15 دقيقه. طبعا بتتابعوها، اول ما تبتدي تاخد لون معاكو تبقى كده خلاص هتطلعوها على طول. وهنا بعد ما طلعت معايا، اول ما تطلع يا جماعه ضروري ان احنا نغطيها شويه لحد ما تهدى علشان الاطراف ما تنشفش معانا. شايفه هنا بقى طريه، العجينه طريه مش ناشفه ازاي وهشه. واللحمه كمان استوت معانا. عايز اقولك ان الكميه عملت معايا 13 رغيف من الحواوشي. طعمه حلو قوي يا جماعه، جربوه وان شاء الله هتعجبك. عايزه اوريكي هنا، بصي الرغيف سخن جدا، انا مكنتش عارفه امسكه. شايفه العجينه هشه ازاي. يلا نقطع مع بعض واحده. تقدري بقى تعملي جنبيها شوية من البطاطس المحمرة مع مخلل، بتبقى حلوة قوي. وطريقة تحضيرها سهلة جدا، مش هتاخد معاكي وقت خالص. اتمنى يكون الفيديو عجبك النهاردة. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتشتركوا في القناة. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.